يابا انا راح اطب اسبح، اذا تريد تفوت قل لي. هاي شنو مسوين عروض اليوم بالحمام؟ هسه ما قلت لي تريد تطب لو لا حتى طب اسبح. لا طب، خذ راحتك. ماشي. زين اجيك باكر لو شلون؟ اطلع عاد، اذا قلت اريد اطوب. اطلع عاد. اطلع عسى يلا صرت نظيف. يا معود استوني طبيت، شنو السالفة؟ خل اغسل هاي الطماطية. شوكت يا دنيا ارتاح، كاف هموم مليت. يبقى ده معناه ايه؟ معناه ايه يا دي انت ولا معناه ايه؟ هتجيبوا لي ايه؟ ما انتوا جبتوا لي كل حاجة، انا ما عدتش لاقي حاجة تجيبوها لي. لك اقرا لك. ماشي اقرا لك حيوان. لك اقرا طلي. لك اقرا حيوان. لك انا مو قلت لك اقرا. اي مو دا اقرا يا بابا، يعني ايش دا تشوفني دا العب طوبة؟ صدق ما متربي. لك اقرا حيوان. افتهمت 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 والله افتهمت. بسم الله الرحمن الرحيم. انت منو؟ اني ضميرك. يعني بس انا ضمير مصلخ؟ وش اسوي له غير انت ما ملبسني؟ المهم انا جايب لك رسالة ضرورية. ايه شنو؟ يا رسالة؟ الرسالة هي تلعب. شنو؟ اتونس. اتونس؟ شلون اتونس؟ العب. اي مو افتهمنا وبعدين؟ العب، اتونس اتونس اتونس. هم استغنوا عني، هم استغنوا عني، هم استغنوا عني، هم استغنوا عني. عافية بابني، عافية، شاطر شاطر. قاعد تخدعني؟ قاعد على اللابتوب؟ زين وبالنسبة للجيجار عادي يعني؟ لك علي، لك حيوان. ها شكو؟ تقول لي ها بوجهي؟ اسمها نعم يا زمال. نعم نعم بابا نعم. وانت ايش بيك ضايج؟ تعال خذ لك راشدي. okay نعم. نعم شفتني؟ شوف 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 مبتسم. نعم. تعال اعطيني هذا الريمونت. البلد تبقى زي ما احنا عايزين وانتوا تفضلوا عبيد لنا، لانكم ما ينفعش تكونوا غير عبيد. ماشي؟ كلامي واضح يابا؟ انت راح تظل قاعد على اللابتوب 24 ساعة؟ ما تشوف لك شغلة، كأنك واحدة حامل 24 ساعة قاعد. يعني بابا بس فهمني شو اسوي لك حتى ترتاح، بس فهمني. قوم اشتغل لك شغلة بيا حاض، انزل جوا باع يا اخبار. ماشي بابا هسه راح اقوم، بس طف الضوء بلا زحمة بدربك. وانا الخدامة اللي جابتها امك يعني؟ ما تقوم انت تطفي الضوء لو ما عندك رجلين. يعني بابا شكو بيا لو طفيته بدربك؟ مو انا يوميا اسوي لك كل شيء. انت تسوي لي كل شيء، انا ما اسوي لك. مو كافي ربيتك وكبرتك وصرفت عليك ودخلتك مدارس، سويتك صار لي 20 سنة اربي بيك، صدق كذب؟ اعتمد على نفسك. ماشي بابا ماشي، انا راح اقوم اطفي الضوء، ماشي، انا غلطان اصلا. لك ايش عندك قاعد هنا؟ ايش تسوي لك؟ ها؟ لا بابا، بس قاعد ابوع فيلم عادي، يعني فيلم. تبوع فيلم؟ ويا فيلم دا تبوع عيني حضرة جنابك؟ هي هاي اخر تربيتي بيك؟ افلام اباحية؟ لا يابا، لا تفهمني غلط، بس باع باع فيلم، هسه هاي هيجي لقطة وتروح، هو فيلم كامل يعني، بس باع. ابا والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم مو اباحية والله، بس تعال شوف شوف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. بسم الله.